وفواكه مما يشتهون ولحم طير مما يتخيرون وشرابهم. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى يقول: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى. أهل الجنة وهم يشربون الخمر لا يصدعون عنها ولا ينزفون. ما معنى يصدعون؟ ما يجيهم صداع. ينزفون، الله عز وجل لا يذهب عقولهم بسبب هذا شراب هذا الخمر. لذة للشاربين يا شيخ نافع بقول لك على حاجة. أهل الجنة إذا دخلوا الجنة يسمعون نداء: ادخلوها بسلام. يعني بس من البداية، بمجرد ما يدخل الجنة الله يبشر على طول بشرى إنك أنت حتسلم في الجنة. ادخلوها بسلام آمنين، ادخلوها بسلام آمنين.